ماشي الاميه اللي بغاو يمحيو، كيمحيو الجيوب ديال والدينا. دري صغير عنده شاكوش قد هذا، النشاط العلمي، النشاط اللغوي، النشاط التربوي، البوات ما ناشطش. شكون اللي ناشط؟ مول الشركه ديال الكتوبه. وفي الاخر كيقول لك الدري العاجين، وتعجن قعد حدا امك، تطلع دكتور بلا طلع شفناج. من الاول هذا قابضين عجينه، ولاد الاخرين كاع ما كيعجنوا، نتوما العجين. ارانا محمد العجين دابا نخلص في السيمانه الاخرى. صور دري غادي يبغي يعجن نهار بغيت تشتري المدرسه، باش تعرفونا حنا راه داكشي ديال الزعت بيناتنا راه كاين. جاهم الاستاذ، ماشي الاساتذه كلهم، بعض الاساتذه اللي كيخشوا نهار كيجي المفتش ولا كتجي الكاميرا، عرفتي كي ولا داك القسم، ولا القسم كيشعل، جميع التصاور ديال الاقسام الاخرين جابوه لذاك القسم. شتي كون دخلت الكاميرا شي قسم اخر بحال بيروت في 75، فين ما كان شي ثقبه مقعوره كيلصقوا فيها حديقه، باط تحيد الحديقه بالك الزنقه راه الناس دايزين على برا. جابوا ذاك القسم ردوه كيشعل، قال الاستاذ شوفوا ها انتم خدموا معايا غدا، راه غادي يكون الكاميرا هنا، صبابط كحلين ديال الميكا، اللي ما عندوش صباط زين لا يجيش، تخرجوا على عيني انا راه كان الكاميرا. كتعرفوا حنا نهار كتجي الكاميرا كيتقاد كلشي. الخيريه ديال عين الشق ملي مشات الكاميرا الحقيقيه وصورت اليتامى تحت الدروج، وصورت اليتامى كيمشيو كيطلبوا العصا اللي كياكلوا تما. حنا خص الكاميرا ديما تجي من الباب الخلفي، عمرها ما تجي من الفيترينا من القدام. صوروا، قال لهم الاستاذ ها الاسئله ها الاجوبه، غدا كلشي المشاركه. هاد الكاميرا تصوركم. مشى الدري عند امو قال لها غدا غادي يجوني شي مسؤولين، قالت لي معاش غادي يجيو؟ قال لها 10. قالت لي مغاربه؟ قالت لي جيب حتى 4 وليدي هكا بداك. الله يكون في العوان، الام عارفه الجوج شنو هي، وعارفه 4 المغربيه شنو هي. تجربه الام عندها، قالت لي هاك غداك وليدي انا عارفه هاك الماء، مع الماء مازال ما كاينش ديك المدرسه. تصور الدري مسكين غسلاتيه بصابونه وحده ديال المنجل ولا ديال الكف، ما في ذاك بري بلوس ولا هذا بان دودوش، صابونه وحده اله الا الله، صابونه وحده من الراس للرجلين موحد. فركات الدري ولا هكا كيشعل، دارت لي الفرقه عوجه، حنا التعليم عوج هو فرقه عوجه. شي السبعينات، اشي السبعينات يا مات العربي باطمه، وذاك الكل اللي كان كبير، وذوك الجرات ديال هنا ولي بار والريال الابيض كان معاه الخير. هذا الريال الصفر مقصدر ما كيحشمش. حنا ما عليناش. الدري الصغير مسكين ملي غسلاتو دارت ليه الامور، قالت لها المشاور عندك، والله يا والديك راك تبان في الكاميرا، راه غادي نجيب الجيران كلهم ونديرهم القهوه ونقول ولدي غادي يبان، راه لابس حواليك باش ما راه شوف شفتك من هنا ها مشوار. ايوا من الاول كيعلموه النفاق، خليه يمسح هكا كيمسح ديما، لا من الاول تاع البروتوكول وتخربيق، خليه طبيعي كيمسح لنا الكابا، كيمسح خوه وعمو كلشي كيمسح، ولا الوزن كاع حنا كيكون مكلك عادي. تا نهار نمسحو كلنا نمسحو كلنا، مسحوه وحدو ذاك النهار الكاميرا كاع طيبوا لنا اخرو. ما عليناش. قال لها صافي المشوار امي هنا، قلت لها سير اولي، قالت لي هاكا الغدا. شديت واحد مع دليل العدس والشحمه الغاويه. تعرفوا الشحمه الغاويه ما كايناش في هادشي ديال ماكدونالد ومرتضيله والزعتر غاويه، حنا عندنا حنا لان ما عندناش الثلاجه كنديروا الملحه وكتبقى ما كتضيعش، وكتبقى عامين تنسي قد ما كتقدا وهي كتبنان. ما كنستاهل هذا الخليع ماروكان، الخليع ماشي الخليع ديال السيني، الخليع الاخر ديال الخليع ديال الشحمه واللحم كدير فيه هنا وكديرو في وكتبقى ما ديريه لا ضو لا ثلاجه لا والو، كيحافظ على الطاقه. وقت ما بغيتي يضرب لك بويضات هنا مع واش واقع؟ ماشي فريكو. حنا راه المواد التقليديه محافظه على الطاقه، ما كنستهلكوش بها الطاقه. التمر كيخبيوه شي بلايص، كيديروا تحت الارض شي بدوره ديال التراب وكيبقى 4 سنين 5 سنين كيبقى تمر. حنا قالت الدري الصغير هكا العديسه والشحيمه، ودارت ليه العدس وداك الشيء في الميكا باش ما يطليش النشاط العلمي والنشاط اللغوي. اي هم عارفه داك الكتوبه يقدروا يتطلاو، لان انا طاحت نقطه ديال العدس على علمي ولا غير علمي. العدسه تقدر تقلب من الجمله غادي حامضه، الدري مسكين بريء من الغلمي هو الحرفي. ولهذا حنا الدري الصغير مسكين ماضي للمدرسه، وصل الاستاذ ذاك النهار جا بكري، الله يخرج النهار على خير. الدراري تحشمونا شاه. هما جاو. المدير مسكين كيخبي القسم بظهره باش ما يدخلش شي قسم اخر ما مهيش. بروتوكول وكيخبي القسم الاخر اللي يدخل شي قسم اخر ما مهيش لاستقبال الكاميرا. ناري يكون دخل شي قسم اخر وقعوا بحال الخيرية. دخل القسم ويقول لهم منك ليا السي ماجدي. ايوا دخل عند الاستاذ عرق وقول جلوس. القضية الدراري مساكن ركابيهم نشفوا باش الاستاذ ينجح خص وقف. اهلا وسهلا ضيوفنا. قال لهم الحرية. قال حي حي الحرية السياسة الصدر ديال العجين ديال العجين. قال لهم الاستاذ استخرجوا العجينة التلاميذ الاعزاء. ويقول واحد الدري عمرو ما قالها ما كان الحميره قصاده. مع الاستاذ مسكين ما كيخلصوش مزيان وساكن حدا الواد الحار ومكراه وبعيد من الدار ديالو. كاين اللي ما كيجيش. تصور واحد من طنجه كيديروا في الصاك، واحد من الصاك ناضور. اش كيقول؟ يومين ديال المركوب ونهار ديال التقيه، هاد 3 ايام، والعطله فيها 4 ايام، خصو يتسلف يومين اخرى باش يرجع. كيقول ما نمشيها من الصيف للصيف اخويا ما عنديش. وكيروحوا وهذا مع الزوجة ديالو هنا يروحوا لهاد الجهة بحال الفرادي ديال الصنداره ما يلاقيهمش، بغاو فيهم حسيبه. كتناضل اللي تخدم وتخدم خصها تناضل، راه النضال كتب عليكم. راه انت كاع تخدم ولا ما تناضل من اجل تسويه الوضعية والترقيه والتخربيق والغش. وشحال واحد كان تيغش وما كايناضل راه مازال ما خدمش باقي الان عاد ندم. تصور قال لهم استخرجوا العجين واصنعوا الثعلب. قال الدراري هاي هاي الشاقي في هذا الثعلب. كان كيقول ديروا الثعلب كيف؟ لكن نهار كان الكاميرا كون كان كيقرب هاد الفصاحة كون خرجنا عنتره. الثعلب. بداو الدراري مساكن. واحد الدري الصغير عقلتو عليه داك اللي داروا المشاور هنا صايب التعريب كما انزل. قال ديالو المدينة صايب واش عنده المسؤول. قال مول الكاميرا شدني مع الدري الصغير. كان بان ايه اطفالنا فلذة اكبادنا. كي درتي يا وليدي تصايبتي التعلم ساكن حدا الغابة. ويلي على المسخوط المشوار نساه. وانا راه عرفتي شنو هي الكرافاطات والناس دايرين شي ريحه عمرو ما شمها الدري والكاميرا دايرين به والعالم كامل جا حداه ومع ديك الضو هنا ذوب ليه دماغه. السيد زبدة دار مسكين في يديه. لا لا الا ما ساكنش حدا الغابة. عجب صايب التعليم وما ساكنش حدا الغابة. عمرك مشيتي لحديقه الحيوان؟ لا. ولا مسكين معاك لابس تريكو خضر ولا فيه الابيض وهنا ولا بحال نيجيريا. لا فريق نيجيري. قال لي عمرني ما قال له كي درتي تصايب ديال التعلم؟ قال لي كنت كنشوف فيك وكنصايب ويطلع التعلم مقاد. ولهذا كنحييكم وكنتمنى من العام الاخر نلقى كلشي يخدم والمغرب مزيان. وتحية والسلام عليكم وشكرا. تحية.